بهم، نطق الزمان بشعرهم، حفظ القرآن بنحوهم. عجبا عجبا لبحور عروضهم، أجلل بهم أعظم بهم يا حاجبي، أجلل بهم يا حاجبي أعظم بهم. تفضلوا تفضلوا آنستموا شرفتموا. تفضلوا بالجلوس. قمت صباحا يا مولاتي، أراك حزينة شاردة الذهن، ما الأمر أطال الله بقائك؟ أيسرك يا امرأ القيس ما صرت عليه من ذلة وهوان على الناس؟ معاذ الله، ما الذي تقولينه مولاتي؟ أجل يا امرأ القيس أجل، فقد كنت الحاضرة والبادية تكلمني القاصي والداني، وشهد بفضلي كل من نطق بي. والآن ماذا؟ والآن لم يعد لي مقام إلا في قلوب أمثالكم، ولم تعد لي هيبة إلا في أسنة أقلامكم. أحل حيث تحلون وأرحل حيث ترحلون. عفوك مولاتي، نحن من يرحل إليك ويتمنى جوارك ورضاك، فلقد سعدنا في الحرب والسلام والشدة والرخاء، وكنت لنا خير معين ولألسنتنا أعذب معين. فلنعترف بما يجري يا عنترة، ولنقر بأن ما تقول مولاتي صحيح. زهير! نعم يا عنترة، ولكني أقول أن من نال من هيبتها وكرامتها هم هؤلاء المحدثون بكلامهم الصفيق الأجوف. حسبك حسبك يا زهير، أتظن نفسك الوحيد الذي خدم مولاتي وساندها؟ نحن أيضا وقفنا إلى جانبها ونصرناها في وقت غر فيه الناسئون وشح فيه المدافعون. أحقا نصرتموها؟ نعم نصرتموها بكتبكم التي تعج بالأخطاء، ونصرتموها بكلامكم الذي يشبه لغة الأعاجم. ويدك يا زهير، حافظ ورفاقه ليسوا من الذين تقصدهم بكلامك، وأنا أدين لهم بالمعروف ما حييت. لقد قاتلوا عني قتال الأشاوس الفرسان. أسمعهم يا حافظ ما قلته في. فلتسمع يا زهير ما قلته في مولاتي، علك تغير نظرتك إلي. قل يا حافظ قل. أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سأل الغواص عن صدفاتي؟ وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما زقت عن آي به وعظاتي. فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماع لمخترعاتي؟ فلا تكلوني للزمان فإنني أخاف عليكم أن تحين وفاتي. أسمعك حافظا وما كذبوا. حافظت على عهد وفاء مولاتي، وأثبتت أنك رجل من رجالها الصناديد. مرحا لك ولمن معك. ما أجمل هذا الشعر يعبق بعريج الزهر، زدنا يا هذا بقدر فيطول شجون السمر. صبرا يا هذا وتمهل، قد قلت عظيما ولا تعجل. أخطأت الضبط فتزلزل، اسمع كلامي ولا تغفل. قالت لي يوما أسماء، أبتي ما أجمل السماء. إشراق فيها وصفاء، سر فيها فلتتأمل. قلت هل تبغين جوابا؟ قالت بل أبغي الإعجابا. قولي ما أجمل السماء، ما أجمل السماء. بالفتح ضبط راسخ لا يتزلزل. لله هل أنت فريد في الزمن؟ نفسي من قولك في عجب، كل من أنت ولا تهب. أبو الأسود الدولي، عشت في العصر الأموي، وحفظت القرآن بنفخي، وضبطت الألفاظ بنحوي. وسأمضي يا هذا بعملي، يسود زمني من يخلفني. جوزيت خيرا يا أبا الأسود الدولي، أكثر الله من أمثالك. صب أنا زاد بي شوق وبي عمل، متفاعل فاعل متفاعل فاعل. لقي حبيبي يداوي من به علل،
متفاعل فاعل متفاعل فاعل. يا عجيبا يا غريب الكلمات قف طويلا ولا تكن من العصاة. قدومي فيه تبجيل مفاعيل مفاعيل، وهزجي فيه تفعيل مفاعيل مفاعيل. من هذا يا وزيري أطربني في مفاعيلي وخلى أبيات الشعر باللحن والسندين؟ من صنع أنا الفراهيدي يا مولاتي، من صنع لشعركم وقصائدكم أوزانا سميتها بحورا يعرف بها الناظر والسامع مواقع الخلل والزلل في الشعر. ما كان هذا في عهدنا يا فراهيدي، فلقد كان الشعر ينساب من بين الشفاهنا سلسبيلا عذبا موزونا دون الحاجة إلى علمك هذا. قد كان هذا فيما وضع امرؤ القيس، ولكن شاءت الأقدار أن يختلط لسان العرب الفصيح بأقوام ليسوا بالعرب لا يعرفون منها إلا النزل اليسير، وأنتما أضبط الناس بالشعر وأموره. كان لا بد لفرسان مثل الفراهيدي أن يعيدوهم إلى جهة الصواب، وأن يصنعوا للناس ميزانا يجدد شعرهم ويصوبه. حق لك يا مولاتي أن تفتخري بهؤلاء الرجال الذين كدوا واجتهدوا ليبقى لواءك عاليا يعانق عنان السماء. صدقت يا زهير، ولكن في مقابل ذلك أجد من يسدد لي النبال واحدا تلو الآخر فيدخل في الجراح ويقتلني حزنا وغما. من هو؟ الجو غام وتوقع سكوت زخات من المطر على المرتفعات الجبلية، وتكون الرياح جنوبية غربية معتدلة السرعة مع ارتفاع في درجة الحرارة. سيداتي آنساتي سادتي، على اللقاء في نشرة جوية قادمة. ويحك يا رجل، لماذا تسجل أواخر الكلام؟ وما هذه المرورة؟ قاتلك الله. على رسلك يا عنترة، هذا ما يسمونه سك تسلم، وكما تراه لا يخرجون الحروف من مخرجها، وما هذا إلا سهم من السهام التي وجهت لي وحدثتك عنها. لا يبلغن بك اليأس والحزن هذا المبلغ. انظري إلى هذه الصورة المشرقة التي ستحيي فيك الأمل من جديد. انظري هناك. وطني أتلهف سماءك وأفترس أرضك وأتنفس هواءك. وطني بك أسمو بك أعلو بك أعز. وطني اليمن، وطن نحيا فيه ويحيا فينا، شأنه التاريخ مهيب الجنان. الوطن الأغلى الحب الأسمى، عنوان النهضة، وفي ترى روحها فلتدفن جسدي ولتكتب فوق قبري عاشق اليمن. أرأيت يا مولاتي، هؤلاء هم جيل الغد المشرق الذي سيعيد إحيائك من جديد. إنهم أبناؤك الذين سيحفظون عهدك ويصوبون مجدك ليشرق من جديد.